كان موت روجينا صدمة كبيرة لهزيم الرعد أغرقته في حزن عميق، لكن بمساعدة شاهين وأصدقائه تغلب على ضعفه، وها هو يقود رجاله في مهمة جديدة ليقضي على جادر. أنا آسفة، لقد وضعتك في موقف محرج جدا، أرجوك سامحيني. لا تقولي هذا، أنا أيضا أخطأت حين تبعتك، كان علي أن أمنعك. لقد أخطأنا كلتانا هذه المرة. أنا أخطأت مثلكما، فلماذا لا تقولين نحن الثلاثة؟ عندما يتحدث الكبار عليك أن تصمتي. لما لا تفهمين هذا؟ ريلا اهدئي. أتعرفين سيموني؟ ها؟ يبدو أني أصبحت أغضب بسرعة بعد تلك الحادثة. يجب علي أن أعود إلى طبيعتي الهادئة. أنت دائما نزقة. ها؟ لا تغضبي من لان. لست غاضبة، ولكن أتعرفين لقد أعجبتني حكمة إيسين عندما أنقذنا. ولا تنسي شجاعة سانكراكوساي. إنني خجلة منه. المهم أن هزيم نسي حزنه واستعاد قوته، وهو يقود جيشه القوي ليواجه جادر ويقضي عليه. أتمنى أن يحالفه النجاح وينهي هذه المعركة بسرعة. معركة صعبة. هذا صحيح، إنها أخطر معركة. سينتصر، إنني أثق بقوة هزيم وبشجاعته. هذا صحيح، ولكن مع ذلك أشعر بالقلق على هزيم. جادر رجل دموي وعنيف جدا، لقد قتل فورماي وأمر جايان أن يحرق منزل جيمبي وغير ذلك. لهذا كله يجب أن يموت. نعم، إنه مجرم، لقد قتل عددا كثيرا من الناس الأبرياء، ولهذا يجب أن يعاقب. الرجل الظالم سوف يلقى جزاءه. هذا صحيح، أتمنى ذلك، ولكن يجب على هزيم أن ينهي ذلك قبل أن تنتهي المهلة التي حددها روجو له. أنسيتما؟ نعم هذا صحيح، اقتربت المهلة من الانتهاء. يا إلهي، الأخطار كثيرة جدا، هذا مرهق. سومين، كيف تجري الأمور؟ إننا نبذل جهدنا لإصلاحه. هذا الأمر غريب حقا، لم أسمع في حياتي عن مدفع بتلك القوة يتعطل من إطلاق قذيفة واحدة. ما تفسير ذلك؟ استخدمناه من دون اختبار يا بني، والعطل محتمل في هذه الحالة. لقد عرفت نقطة ضعفه وتداركت ذلك الضعف، وأنا أقوم بعمليات الإصلاح والصيانة له. سيكون أقوى مدفع في المجرة كلها. كبر حجمه لا يعني أنه الأفضل. كف عن الثرثرة يا ولد، أنا واثق بما أقول. إنه مدفع رائع لا مثيل له. أنا أفكر فيه وأدرسه منذ سنوات طويلة حتى نجحت أخيرا في صنعه. إنه يستطيع أن يهزم أسطولا كاملا بطلقة واحدة. حقا؟ ولكن ذلك يمكن أن ينجح إذا كانت سفن أسطول العدو تصطف في رتل واحد تقريبا، وهذا نادرا ما يحدث. أهلا، كنت أعرف أن هنالك شيئا ليس على ما يرام، فاختراعاتك ناقصة دائما يا سيد سومين. ومع ذلك ستدمر قوة الانفجار الهائلة سفن العدو المجاورة كلها. هذا صحيح، فهو قوي مثل الرعد تماما. أظن أنه سوف يفيدنا كثيرا، لا سيما أننا مقبلون على معارك عنيفة جدا نحتاج فيها إلى سلاح جديد يا سيدي. قوة قذيفة هذا المدفع ستوقع الرعب والإرباك في صفوف أكبر أسطول. سيكون مدفع الرعد سلاحنا السري نفاجئ الأعداء به. اختراع رائع أيها العبقري، تستحق الشكر عليه، فهو سيكون خير عون لنا. أصلحه بسرعة لو سمحت.
شكرا جزيلا، سأبذل جهدي حتى أنتهي من إصلاحه بأسرع ما يمكن. إياك أن يتعطل ثانية. أيها الأحمق، ولكن قد لا يجهز قبل المعركة، ولهذا علينا أن لا نضعه في حساباتنا. سيد شاهين، هل عدت إلى العمل؟ نعم. أنت تبدو قلقا. لا داعي لهذا، حتى إذا لم يصلح مدفع الرعد فسوف ننتصر عليهم. إن روحنا القتالية عالية جدا، أليس كذلك؟ اسمع يا لينغ، أنا لست خائفا من جادر، فهو رجل متهور، لكن أنا قلق من عودة جايان. وهل يمكن أن يعود جايان يا سيدي؟ هذا ما أظنه، فجادر لا يمكن أن يقاتل أبدا إلا بالاعتماد على أخيه جايان، فهو لا يثق إلا به. لكن هذا قد يطيل المعركة. نعم، وهذا ما يقلقني، فإذا انتهت المهلة التي حددها لنا روجو فإنه سيهاجم ناكيرو ونحن غائبون عنها. لهذا كله يجب علينا الإسراع. سننتصر في المعركة القادمة بسهولة. صحيح أن هزيم الرعد قتل شقيق جازان وقضى على الكثير من قادتنا الأبطال والقائدة روجينا نفسها، لكنني لا أزال حيا، وذلك الولد الخائن لا يمكن أن يهزمني أبدا. سأطارده وأقضي عليه. لقد تضرر أسطوله كثيرا، أما أسطولنا فهو في قوته الكاملة، فمما نخاف إذن؟ حاربوا واقضوا عليه، ولكم مني مكافأة. ساكو، ألم يشفى أخي جايان حتى الآن؟ لا، مع أننا نحاول مساعدته. لا يمكنه أن يقود المعركة ضد هزيم الرعد. حسنا، سأقود تلك المعركة بنفسي وأقضي عليه وعلى رجاله. ستقاتل بنفسك؟ نعم سأقاتل، فأنا لا أزال أقوى مقاتل في المجرة كلها. سأقضي على هزيم الرعد وشاهين بضربة واحدة. قاد جادر أسطولا كبيرا جدا وتحرك ليهاجم هزيم الرعد. كانت هذه هي المرة الأولى التي يقود فيها قوة بنفسه منذ أن أصبح إمبراطورا. سيدي الإمبراطور، العدو على مسافة 10,000 ميل فضائي من مدينة سايو، وعلى مسافة 8,200 ميل فضائي منا. ممتاز، أسطولهم صغير، سنضربه من الأمام مباشرة. حاضر. سيدي، لدينا رسالة من قائد إحدى سفننا. أي قائد؟ يقول إنه أحد الناجين من أسطول النمور الخمسة. حسنا، صلني به بسرعة. سيدي الإمبراطور، أنا القائد توفو. إنه قائد فرقة حراسة النمور الخمسة، القائد توفو. كيف نجوت من الموت؟ لم أكن أتخيل أبدا أنني سأنجو يا سيدي، لكنني تمكنت من ذلك، ربما بفضل القائدة روجينا التي أبعدتني إلى الصفوف الخلفية. أنا سعيد بنجاتك يا توفو. سيدي الإمبراطور، لقد جمعت حولي جميع السفن الناجية، انظر إليها. ممتاز، لم أكن أتخيل نجاة هذه السفن كلها. أجل، إنها قوة كبيرة. لقد حددنا موقع العدو وسنقوم بمهاجمته مباشرة. أقترح يا سيدي أن تقوموا أنتم بمهاجمته من الجانب، وهكذا سنضمن القضاء عليه. هذا يعني أن نطبق عليه معا. إنها خطة جيدة. شكرا لك يا سيدي، أتمنى أن أنجح في الانتقام للقائدة روجينا. عندما تنجح يا توفو سأمنحك رتبة قائد أسطول. سيدي، شكرا جزيلا لك. هنالك قوة معادية، الاتجاه 07، المسافة 50 ميلا، إنها تتقدم. ماذا؟ هذا غريب، إنه في جهة غير جهة أسطول جادر. يا رجل المعلومات، هل تعرف هوية القوة؟ لحظة من فضلك يا سيدي، إنها السفن الناجية من أسطول النمور الخمسة. سيد شاهين، أنهاجمهم؟ قل لي، ما رأيك؟ إذا فعلنا ذلك فسوف يهاجمنا أسطول جادر من الجانب. سنخسر فرصة النصر إذا اتحد الأسطولان معا. ما رأيكم أن نسحقهم بأقصى سرعة قبل أن نسمح لجادر بمهاجمتنا من الجانب؟ حسنا يا رماح، عدل المسار. حاضر. اتجاه الحركة 030، السرعة القصوى. سيدي، لابد أن أسطول هزيم سيأتي ليهاجمنا عما قريب. أجل،
ستكون نهايته هنا. سيدي انظر. من هؤلاء يا ترى؟ لا أصدق. أيها الراصد، هل كنت نائما؟ ألم ترها؟ أبدا يا سيدي، لكن الجهاز لا يلتقطهم، كما أننا لا نستطيع الاتصال بهم. هذا غريب جدا. مدافعهم كلها تتجه نحونا يا سيدي. لا تخف، لن يهزمونا. أطلقوا. هذا لا يصدق. إنهم يخفون أنفسهم بالأشعة. هناك أمر آخر، يبدو أن ما نراه ليس السفن بل انعكاس. لم أرى مثل هذا من قبل. ولا أنا. ترى هل هذا هو أسطول العدو؟ بل قل إنه حطام أسطول العدو. من الذي دمره بهذه السرعة؟ شاهين، ما رأيك؟ حسنا، حطام السفن يتجمع تجمعا غريبا. ربما حدث انقسام وحرب داخلية، لكن سيدي، أسطول جادر يتقدم نحونا من الزاوية 19. استعدوا، إنهم يقتربون بسرعة. قصرت المسافة. هزيم، ركز كل ضربات مدافعك على سفينة القيادة. حسنا، استعداد. هاجموا النمر مباشرة. إنهم يقتربون بأقصى سرعتهم يا سيدي. قبلت التحدي يا هزيم الرعد. نار. ولد وقح. ركزوا إطلاق النار على الصاعقة. حاضر. سوف أدمر سفينتك وأقضي عليك يا هزيم الرعد. لقد تضررت المنطقة السابعة. أصيبت غرفة المحرك. انخفضت السرعة إلى 32 عقدة فضائية. سيدي القائد، أصبح الأمر خطيرا جدا. أرجوك دعي الصاعقة تنسحب. لا، إذا انسحبنا الآن فإننا سنصبح هدفا سهلا لهم، لذا علينا أن نواصل القتال. هذا صحيح. أخبر جميع أبراج المدافع أن يتوقفوا عن إطلاق النار. لا، انتظر. ماذا تقصد يا شاهين؟ يجب أن نركز على هدف واحد وأن نطلق بدقة. سيد شاهين، ماذا تقصد؟ إذا بقينا نطلق على سفينتهم من الجهات كلها فلن نصيبها إصابة بليغة، ولكن إذا أطلقنا على زاوية واحدة فالنتيجة ستكون أفضل. نعم، هيا نفذ هذا الأمر يا رماح. حاضر. توقف إطلاق الصاعقة وهي تتجه نحونا. ترى ما الذي يفكرون فيه؟ قد تكون خدعة يا سيدي. لا تهتم، سنقضي عليهم على كل حال. أطلقوا النار. مهما راوغت يا هزيم الرعد سأقضي عليك. أصيب برج إطلاق النار. استدعوا فريق الصيانة. أصيبت غرفة الجنود السابعة. انقطعت الدارة الكهربائية في برج الإطلاق الرابع. تحولوا إلى الدارة الاحتياطية. بهذه الطريقة سنهزم. أسرعوا. غرفة المحرك، السرعة القصوى. رماح، إلى المدافع. سددوا على الهدف المتفق عليه. هزيم، أترك لك تحديد وقت الإطلاق.
سندمر النمر. زادت الصاعقة سرعتها، المسافة 27,000. حسناً، هذه هي فرصتنا. إلى جميع المدافع، وجهوا نيرانكم كلها نحو الصاعقة. المسافة 25,000. المسافة 23,000. المسافة 22. المسافة 20. نار! هجوم مباشر. ماذا؟ تجنبوه. فات الأوان. لا تغيروا الزاوية، حافظوا على هذه الزاوية نفسها وتابعوا الإطلاق. إطلاق! أعطني تقريرا حول الإصابات. إلى القوة كلها، خذوا وضعية الدفاع. يصعب التحكم في توازن السفينة. أصيب جهاز التحكم الآلي وغرفة المفاعل. سيدي الإمبراطور، لقد انتهى أمرنا. أرجو أن تأمر القوة كلها بالانسحاب. هذا الذي تقوله؟ أريد أن أقضي على ذلك الولد. إذا تابعنا ستدمر سفينة القيادة. أرجوك لا تضيع الوقت. سوف أنتقم منه. انسحاب! أصيبت سفينة جادر بأضرار كبيرة، فقام بسحب قواته كلها من المعركة، كما أن الصاعقة تعرضت لإصابات كثيرة، فمنع ذلك هزيم الرعد من اللحاق بجادر والقضاء عليه. جايان، هل تسمعني يا جايان؟ أنت لا تزال قويا ومعركتك لم تنتهي بعد. هيا عد إلى رشدك واقض على أعدائك. هيا يا جايان، هيا. ما هذا المكان؟ أين أنتم؟ أليس هناك أحد؟ أين أنتم؟ هل صحوت يا سيدي؟ ما هذا الذي تقوله؟ هل كنت نائما؟ لا يا سيدي، لم أقصد. لماذا أنا هنا؟ من سجنني؟ الإمبراطور نفسه. ماذا تقول؟ أخرجني، لا تقف مثل الأدلة. حاضر. انظروا، إنه الوزير جاي. تذكرت كل شيء. لابد أن تلك كانت خدعة من شاهين وهزيم. لن أسامحهما أبدا. اسمعوا جميعا، لقد عدت إليكم أيها الجنود. سنقوم بهجوم كبير لندعم الإمبراطور، وسنقضي على هزيم الخائن ورجاله جميعا. استعدوا، سننطلق إلى مدينة سايو. لابد أن أسطولا مجهولا دمر الفرقة الناجية من أسطول النمور الخمسة، ولابد أن ذلك الأسطول قوي جدا. ولكن من هو يا ترى؟ يجب أن نحل هذا اللغز. هنالك تحركات سرية يقوم بها سيمبي لا يفهمها أحد، فهو الذي أظهر الأسطول المجهول باستخدام تقنيات الأشعة الليزرية وعكس أخيلتها في الفضاء، وهو الذي ساعد جايان على استعادة وعيه. ولكن لماذا؟